السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير. سمحوني راني طولت عليكم الغيبة بزاف، راني في شحال ما درتش فيديو، لا غالب الوقت مكاش مع البرد وكنا شوية مرضى مع la grippe وكاع، ما حد ما كاش الوقت صراحة، ما كاش الوقت. الدراري l'école، الشريه، القضيان، les rendez-vous، الواحد ما كاش الوقت. ربي يحسن العون. المهم رانا ولينا باش نكاسيو la routine تاع كل يوم في الدار. اليوم انا وماما خرجنا درنا shopping، خرجنا les magasins، رحنا ل Grand Littoral. هذا مركز تجاري كبير هنا في مارسي سموه Grand Littoral. رحنا غير Primark parce que فيه بزاف les magasins ما قدناش الوقت. درنا في Primark، vraiment فيه صوالح شابين بالبزاف، يهبلوا. Les pyjamas رخاص، les pantoufles، les peignoirs، toute façon الكسوة تاع المشتى غير روحوا ل Primark، حاجة شابه كاع. هنا المكياج تاني رخيص، حاجة مليحة. ايلينر، ريسيل، هادو les palettes تاع fard à paupières من 3.50 اورو حتى ل 10 اورو كبيرة. هاد الصغيرة 3.50 اورو، كاين تاع 6 اورو، كاين تاع 10 اورو. شوفوا les couleurs اللي فيها. هاد الكبيرة دير 10 اورو، هيا لا شوف شحال فيها بزاف. هادي 10 اورو، حاجة شابه مليحة، فيهم بزاف les couleurs، تحلي وتشوفي اللي راكي باغيتها. هادي دير 6 اورو تاني شابه، هيا لا فيها الوان شابه، ماشي غالية بزاف. 6 اورو ça va pour palette كيما هادي. عليكم les couleurs شحال شابين اللي فيها. هادي عجبتني بزاف. هنايا الشفار، الطفار، كاع الانواع تاع الشفار والطفار. هنا ال vernis à ongles، طلاء الاظافر à 2 اورو، ماشي غالي تاني، حاجة شابه. ولتحت كاين تاع 1.50 اورو، رخيص وشباب. مكياج فيه ماهوش غالي بزاف. كيما هنا les pantoufles à 6 اورو، prix ماشي غالي، رخاص بزاف، qualité مليحة تعجب، شابين هادو كاع. من هاد ال rayon 6 اورو، اختاري واش تحبي، كاع الاذواق كاينين هنا. وهادو في les boîtes تاني، هادو ما عقلتش على les.